سمعانين بقصة نجاح اختفت لفترة معينة بعدين رجعت أقوى من الأول؟ نومار للتجارة العامة. الفيديو السادس من سلسلة حابب صورك. شو معنى التجارة عامة؟ يعني وقت بدك تفتح brand شخصي تقدم فيه ملبوسات أو تيشيرتات، نومار حيكون معك من ال A to Z، حيقدم لك quality عالية وطراز رفيع. طبعا شعار نومار من العين للعالم، بالإضافة إنه هن بيقدموا ال uniform الرسمي للمدارس، وحتى لو كنت صاحب مشروع حابب تعمل uniform رسمي لشركتك أو لمشروعك فهن بيقدموه. طبعا نومار قصته إنه كان مفتتح بمنطقة الشركات بمدينة العين، وصارت الظروف واضطر إنه يسكر واختفى لفترة معينة. أما هلأ فافتتح بالعالية مول، وافتتح أقوى من الأول، صار مصنع بيقدم تيشيرتات للعالم اللي تفتح brand شخصي تبيع على الأونلاين تيشيرتات، بيصمم لها إياهم بأعلى جودة. بالإضافة إنه عندهم صالة كاملة للألبسة الجاهزة. فهذا هو نومار، وهي هي قصة النجاح. واللي ما بيعرفني، أنا ليس صانع محتوى، عامل سلسلة كل مرة بصور فيها شخصية أو مشروع أو قصة بمدينة العين أو بالإمارات. إذا حابب تكون أنت الفيديو الجاي علق لي بليش صورني وخلي الدور يجي لعندك. كان معكم ليس، سلام.